السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة. جيتكم اليوم فيديو جديد. نهار معايا راح ندير تكتوكة تاع البدنجال. حنوري لكم بعض المشتريات اللي شريتهم اللي شابين في كوسكو، وتاني درنا شويه ميناج وخرجنا درنا اخر بيكنيك مع الحباب قبل لو كونفينمون اللي داروه لنا. حندير واحد المشروب تاع الصباح هكذاك بوغ لي ماما اللي يكونوا مزروبين. ناخذ شويه تاع شوفان، يعني درت تولوت هكذا. ناخذ شويه تاع كاكاو اللي يحب الكو تاع الشوكولا هكذا. نواسيو هذا الحليب تاع اللوز ولا اي حليب اخر. نفرق نقيس لاني حابه، ونزيد شويه العسل والتحليه. اذا عندكم بنان ولا نوتر فروي تستعملوا لي فروي. فوالا ونرحيه مع بعض. قلت نزيد شويه تاع جوز نبواني، مليح الجوز مع الصباح هكذا ونرحيهم. هاولي دوك انا اذا شربت هذا ما نزيد ناكل والو حتى لحد 3 ولا 2 تاع العشيه. ماما هذا هو بتي ديجوني تاعي واجد. تاكلي معايا بيبي؟ وي. راح ندير واحد التكتوكه تاع البدنجال. ناخذ هكذا هادو البدنجالات صغار، حبه طوماطيش طايبه نقطعهم ونعاود نولي لكم. ندير شويه زيت، بودر تاع لاي ولا الثوم ديروه ترحيوه نورمال. نعمل شويه ملح، نعمل شويه تاع
وندير شويه الحار، نغطيه ونخليه على نار قليله باش يطيب كلش. ندير واحد الشلاضه اللي هي خفيفه، عندي حبه خيار، حبه طماطيش وحبه بصل. ندير لها شويه ملح، عندي هاد لا سالاد هذه لا ليتو هذه نشريها من كوسكو. هذه فيها سان ميلونج، فيها ميم لي زيبينار، فيها كلش. هاي اللي كتجي هكذا اسمها ميلونج برينتاني. هذه نزيدها مع هذيك الشلاضه اللي وريتها لكم اللي درتها دوكا. عندي هذا الفرماج فتا نزيد نحطو من الفوق. هاي ديك لا سالاد ديالي واجده. دوز لاسبيراتور ونبلاصيها ونشوفها كيفاش تخرج في الصالون. جات. وهذه سي لا كوفرتور اللي شريتها تاني من كوسكو، كوفرتور دوب. نحلها ونشوفوها لي تري دوس. شفتوا واش كان فيه من تحت؟ كان فيه هذا البوني باش كي توقفوه عليه ما يتوسخش الطابي ديالكم. انا هذا نخبيه باش نهار اخر في الصيف كي نغسلو ونعاود نخبيه كلكو با ما يتوسخليش، ما يتعمرلكش الغبار ولا غير بوني. شغل بوني الدوش تقدروا تواسيوه، هذه فكره ولا بوني الدوش شغل. المهم هاوليك الطابي هايل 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 كدا في الثلج. هاد العام ان شاء الله شويه نسخنو باسكو دي فوا تلحق حتى لموان 45 دوغري. نقص شويه لا تيلي برك هكذا تسمعوني خير. قلت لكم هكذايا نقصوا شويه البرد اون ايفير. الطابي اللي كان عندي هو هذا الاول
هذا سان طابي يدخل غير في لا ماشين يتغسل. شريته في الجزائر. وهذا اللي شريته هذا العام. فوالا هذا من كوسكو. شريته 99 افون تاكس. شباب سامات شويه مع لو فوتوي ديالي. لا بيبليوتيك اللي وريتها لكم بليزيور فوا جوبونس من ايكيا. هذا لو ليفر اللي راني نقرا فيه اون سو مومون تاع اوبرا وينفري. تحبوا ندير لكم فيديو سبيسيال على لي ليفر اللي قريتهم؟ قولوا لي في لي كومونتير. هاي ليك لا كوفرتور. هذه خديتها من كوسكو ultra لوش دوبل. هاي ليك شحال فيها 2 متر sur 2 متر 29. هنا يتبعوا بزاف بلي بوس. انا بصح مازال ما ولفتش. اي هاي ليك دوك نحلها نشوفها. انا دابيتود عندي هاد لا كوفرتور. هذه جبتها من الجزائر. عندي شحال وهي عندي مي حبيت اون اوتر كولور باش نبدل شويه هكذاك سا ماتش ان بو مع لي بتيت ديكوراسيون اللي عندي. باغ اكزومبل هاد لو دودو. وعندي تاني باش سا ماتش تاني افيك لا بتيت ديكوراسيون اللي عندي هنايا هكذا باش شويه جو شونج ان بو دو نوار اي دو بلون اللي عندي في لا شامبر. شحال دوس trop belle. Et ça match avec le tapis gris اللي شريته من كوسكو aussi pour changer un peu. Ça fait longtemps j'ai pas changé la literie تاع la chambre ديالي. نتا توجور غير بالدراري وماشيش ليا. Mais cette fois-ci, je me suis dit pourquoi pas puisqu'il y avait des occasions chez Costco. كي كملت شويه سقمت الدار خرجت بيكنيك. اخر بيكنيك في هاد اخر تاع العام هذا 2020 مع الاحباب بيسك رايحين يديروا لنا كونفينمون. حيحبسونا مش نتلاقاو ويتو اون بليس البرد في البارك ما نقدروش نقعدوا. هي اخر يوم كان بالاحد كان شويه سخون. دونك فضلنا نديرو بيكنيك ونقعدوا شويه نقصروا. شربنا قهوه وشوفوا لي برك هذيك السفه من تاع البساكره من واحد الاخت بسكريه حبيبتي اللي دارت لنا هذيك السفه وعطاتنا فطرنا بها ما شاء الله ونقولها بارك الله فيك. راني دخلت للدار في اخر النهار وبيان سور لازم يتعشاو حاجه خفيفه. انا وجدت تكتوكه صباح ووجدت الشلاضه كيما وريت لكم بيسك فطرت تما كاسه فطرت بالسفه كانت هايله ما شاء الله. ودرت شويه دي فريت كيما كنتم تشوفوا لي فريت تاع ماكين درتهم غير في الفور
يطيبوا تمتم، وخلطتهم لهذيك التكتوكه وجاء ان بلا خفيف تعشينا به. بون اللي يقدر يتعشى باسكو اللي كنا تماك في البارك ما يقدرش يعاود ياكل. حاجه اخرى تفكرتها وقلت نقولها لكم بالنسبه لللونات، ولادو اللي يلبسوا لي لونات تاع الشوفان الوضع تاع باش يشوفوا تاع الرؤيه. عندكم هنايا تشرو دي لونات بلو بري اللي حبيتو، والغوفرنمون يرمبورسي لكم حتى 250 دولار على النواظر تاع اسمها بالزجاج بلا مونتور. يديروا لكم اون فاكتور عن هذوك اللي شريتو من عندهم، ويتبعتوا تعملوا واحد الفورمولير تاع في الغوفرنمون وتيرمبورسيو لكم حتى 250 دولار. دونك اذا شريتو لا مونتور رخيصه بالزجاجيتو تقدروا انا شريت لها دو مونتور ورمبورساو لي. سما زعما اذا شريتو اون مونتور نقولوا مثلا 150 دولار يرمبورسيو لك 150 دولار. اذا شريت اون مونتور كثر قامت لك كثر من 200 وزعما نقولوا حنايا 255 يرمبورسيو لك غير 250 دولار. سما لو سوي لو ماكسيموم سي 250 دولار لا مونتور يرمبورسيو لك. اذا تقدروا تشرو حتى دو مونتور ويرمبورسيو لك لي دو. سما اذا شريت دو مونتور سقاموا لك في زوج تحت 250 راح يرمبورسيوهم لك بالزجاجيتو. انا درتهم في كوسكو، عندهم دي موديل شابين للدراري صغار ويدير لك بلا مونتور بالزجاجيتو يدير لك تماك. انا لو كونترول درتو عند الطبيب اللي ما ديروا عندها ديروا، وهذه هي لا مونتور. هذا ان بتي اشا في كوسكو شريتو للدراري de la marque كريولا معروف يدير بزاف لي تروك لي دي اي واي الاشغال اليدويه للدراري توجور سي كونسيرن لو كولورياج اي تو. هنايا سكريبر سكرابي هدايا سي دي بتي بات هامليك هنا واحد ديزان ولا دوزان دو بات هامليك عندهم ميم لي نون تاعهم ويكولوريوهم يفون لي كولوري لي كريون يسون داخل سي دي كريون لافابل يكولوريوهم ومن بعد كما راكم تشوفوا هنايا يكولوريوهم يغسلوهم. كاين تاني اون بتيت بينوار هايليك لا بتيت بينوار تري كيوت مع لي بروس كاين دو بروس يحكوهم ومن بعد يعاودوا يخلوهم ينشفوا ويعاودوا يكولوريوهم كيما حبوا. هذا ستناشا عجبني بزاف والدراري عجبهم ديبالاوه توت سويت وخداوه بداو تمتم يخدموا فيهم. عندهم ويكاند كامل هما جوزوا بهم وخباوهم باش الويكاند بروشين نزيدو يجبدوهم. هذا غير مازالهم في كوسكو تحبوا تروحوا تضربوا دورة. واخر المشتريات اللي نهضر لكم عليهم هما هاد لي طابي دوك نبلاصيهم ونوريهم لكم كيفاش عاملين. هادو سي دي طابي الموس باش كيلعبوا الدراري ما يديروش الحصه الجيران، وثاني كي يطيحوا ما يوجعوش روحهم. معروفين يتحطوا بزاف لي غاردوري. شريتو في كالادرين طاير 16 دولار لو باكي. من الفيديو عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو وتشتركوا وما بقى لي غير نقول لكم على خير وينعاش.